حبيت اسوي موضوع عن الزبالة بالعراق. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم الحلقة راح اسوي بيها نرجيلة بطيخ بس طبيعي، مثل ما تشوفون البطيخة. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ منورين، اهلا بيكم. مفتهمين غلط. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم، اموركم، حياتكم، دنيتكم؟ اهلا بيكم بحلقة طبعا اول مرة اسويها، هاي اول تجربة لي، ان شاء الله يا رب تنجح. اهلا بيكم بحلقة لو خيروك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو اليوم وعليكم السلام؟ ماكو شيء. هو معود طه، انيبي ضمرني. شنو؟ انيبي، عفوا، ضميري انبني. الو، ها حبيبتي، وين؟ السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم، اموركم، حياتكم، دنيتكم؟ اهلا بيكم بحلقة جديدة من قناة يوميات واحد عراقي. تعرفون انا منو؟ راح اصير ابو البلاوي. قررت اسوي الحلقة الثانية من ابو البلاوي. شلون تصير انسان الماني؟ السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ المليون حلم كل يوتيوبر، حلم كل شخص عنده هدف بالتواصل الاجتماعي او عنده قناة على اليوتيوب. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم، اموركم، حياتكم، دنيتكم؟ اهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة وبرنامج جديد بعنوان شقلمبة. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحة؟ احوالكم، اموركم، حياتكم، دنيتكم؟ اهلا وسهلا بكم حلقة جديدة من قناة يوميات واحد عراقي. اليوم الحلقة الثانية من مقلب التاكسي. انت فعلا. مو قصدي والله، مو قصدي، بس دارين على باب الشرقي. شنو قصدك؟ مو قصدي، بس دارين على باب الشرقي. ليش تفل اخي؟ انا وين متفل؟ انا اطلع ولا ادب بالشرق، ادب بالقاع يعني. اي دبه بالقاع. لا، ادب بالحاويه. بنات، انا قررت اصير ARMY. وصلنا 5 مليون وقاعد احتفل وحدي. سهل تكون يوتيوبر بس صعب تكون علي شاكر. وكان نوصل 6 مليون مشترك، وصلنا 6 مليون وهم قاعد احتفل وحدي. اليوم راح احكي لكم قصة امير المؤمنين الامام علي عليه السلام من الولادة الى الشهادة. ملك اليوتيوب العراقي، ما داعي تنضغط. انا اسمي علي شاكر، انا اسمي علي شاكر، اني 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 اسمي علي شاكر. انا ماخذ النصيحة من مجموعة عاجزين، اللي ينصحني إيه اكيد خل بالاول ينصح نفسه.